كما قال بعض الصالحين لما جاءه رجل قال: إني أعصي الله ولا أستطيع أن أمسك نفسي عن المعصية، فهلا دللتني على أمر يمنعني من المعصية؟ قال: لا أعرف شيئا يمنعك من المعصية، ولكن إذا أردت أن تعصي الله فاعصه حيث لا يراك. قال: غفر الله لك. وأنى يكون هذا؟ والله لا يغيب عنه شيء سبحانه وتعالى. قال: الله يراك وتعصيه؟ قال: إذا أردت أن تعصي الله فلا تعصيه في أرضه، اعصيه في غير أرضه. قال: الأرض كلها لله. قال: تعيش في أرضه وتعصيه؟ قال: إذا أردت أن تعصي الله فلا تعصيه وتأكل من رزقه. قال: وهل من رازق إلا الله؟ قال: تعيش في أرضه وتأكل من رزقه ويراك وتعصيه؟